تكونوا كويسين وبخير. فكرة الفيديو النهاردة هتكون عن الثانوية العامة، وإنه خلاص السنة تقريبا بتخلص والامتحانات قربت. فأنا حابة في الفيديو ده أوجه نصيحة لكل حد في ثانوية عامة. إن شاء الله الفيديو مش هيطول عشان بس ما تزهقوش أو أي حاجة، ولكن نصيحتي ليكوا في الفيديو ده إنكوا على قد ما تقدروا ان انتوا تهونوا على نفسكوا الوقت الفاضل ده. خلاص هو بجد فاضل وقت صغير جدا، فاضل تقريبا شهرين او شهرين وحبة على الامتحانات. فانتوا لازم انتوا الوحيدين ان انتوا تهونوا على نفسكوا الوقت ده. خلاص يعني ممكن تقولوا لنفسكوا خلاص هانت، فاضل خلاص شهرين او شهرين وحبة، نعتبرها شهرين. الوقت ده خلاص تقريبا ان انتوا كلكم بتراجعوا، خلاص يعني خلصتوا مناهج تقريبا. وقت المراجعة ده بيكون بجد من أهم أوقات السنة كلها. الوقت ده بجد يعني بيكون لامم المنهج بطريقة حلوة جدا. ان انتوا كل فترة اصلا مع اي مادة بتعيدوا مثلا الفصول او مثلا الوحدات ده كذا مرة، مش بيكون مرة واحدة بس، لا بالعكس انتوا بتحلوا كتير قوي في الفترة دي، سواء مع نفسكم او سواء مع المدرسين اللي انتوا بتاخدوا معاهم. في الفترة دي انا كان بيتقالي كتير قوي اللي انت حلي وهاتي وحاجات كتير كده حليها. انا صراحة يعني مش مع فكرة ان انا اجيب كذا كتاب او كذا مذكرة من كذا مستر واحلها، لا انا بحب مثلا على الاقل هما حاجتين على الاقل حلوين قوي. ف يعني انتوا نصيحتي برضو ليكوا ان انتوا يعني بلاش تحلي كتير من كذا حتة من كذا مستر او كذا مثلا حتة انتوا بتجيبوا منها الكتب او المذكرات او كده، عشان بيكون كل واحد بطريقته بدماغه. فكرة انكم بتجيبوا المذكرات او الكتب من كذا حتة، فده بيحصل لخبطة في دماغكم كبيرة جدا بجد. وانا فعلا كنت يعني واقعة في المشكلة دي، ان انا مثلا جبت كتاب من هنا ومذكرة من هنا، فحسيت ان كله دخل في بعض. وكمان احيانا لما في طبعا اسئلة بتقف معانا وده شيء طبيعي طبعا جدا، فكنت بقى بقلق وكنت لا انا مش عارفه احل بقى في اخر السنه. كل ده كان بيسبب ليا بجد قلق ولخبطه كبيره جدا. طبعا كل ده كان غلط، وبجد السنه عدت بسرعه. فطبعا انتوا اكيد حاسين بده. انا بقول على تجربتي كمان، انا في الثانويه العامه ما عداش عليها كتير، يعني هي شويه شهور، يعني نقول سنه. فبجد انا كنت فاكره كل حاجه بتحصل في الاوقات دي بالذات. كمان وقت رمضان كان بيتقالي ده وقت قصير وكده، فطبعا لا ده كل ده كلام، كل واحد عارف وقته، كل واحد عارف ينظم وقته ازاي. بقى يعني هيتقول لكم في رمضان ده الوقت قصير، والوقت مش عارفه ايه، وقت الفطار والصيام انتوا هتكونوا مدروخين وكده. فانتوا طبعا بتيجوا من الدرس سواء هو الصبح او بعد الفطار، فبتحسوا ان الوقت ضيق. فلا طبعا هو والله هو مش ضايق ولا حاجه، هو بس كل ده يمكن يكون وهم من كلام الناس وكده. ولكن انتوا قادرين ان انتوا فعلا تنظموا وقتكم، وان انتوا تخلوا مثلا المذاكره الصبح مثلا، وانتوا تقعدوا بالليل عادي مثلا تعملوا اي حاجه، طبعا على حسب كل واحد ودرسه. وبجد نصيحتي ليكم بقى بجد دي اهم حاجه، اهم حاجه بجد في الفيديو تقريبا، كلام المدرسين ليكوا، كلام الناس ليكوا، ده بجد هو اللي بيوقفكوا او اللي كان بيوقفنا انا شخصيا. انا كنت باخد مع مستر يعني بدون ذكر اسماء، كان هو في سنتر بس بدون ذكر اسماء طبعا، انا مش هذكر اسمه. هو بجد كان فظيع في اللي هو كان بيوقفنا بكلامه، كان انتوا لا مش بتفهموا انتوا، بجد بدون اي مبالغه. كان المستر ده بيدخل يقول كده في وشنا، انتوا مش بتفهموا، انتوا مش هتنجحوا، انتوا مش هتعرفوا تحلوا، انتوا كل ده. فبجد كان بيأثر عليا بطريقه كبيره جدا. في غيري ما كانش بيأثر عليه، ولكن كل واحد بقى وتأثيره. ولكن بجد انا كنت بتأثر جدا جدا بكلامه. كنت داخله لحد الامتحان وانا مهزوزه، يعني مهما كنت بذاكر، مهما كنت بحل، مهما كنت بعمل ايه، فكنت داخله لحد امتحانه بجد وانا حاسه ان انا مهزوزه في مواعيده. فبجد كنت خايفه جدا من الحكايه دي. طبعا ده كان غلطتي انا، لان انا اصلا كنت يعني سمعت كلامه، او سمعت مثلا او اتاثرت بكلامه. في طبعا ناس كانت بتقول لي طب انا مش بتاثر، وانا مثلا باخد الكلام من هنا اطلعه من هنا. فطبعا انا فعلا عايزاكم تعملوا كده، يا اما يعني ما تتهموش بكلامه، يا اما اصلا تسيبوا المستر ده، او تسيبوا مثلا الناس اللي تبعدوا عنهم اللي بتوقفكم بكلامهم بجد، عشان ده ليه تاثير كبير جدا عليكم. يعني النصيحة بكل ما فيها ان انتوا تقعدوا وتسمعوا من الناس اللي بجد بتديكوا طاقة ايجابية في الكلام، اللي انتوا مثلا مش بتوقفكوا بكلامهم، زي المثل اللي انا كنت بحكي عليه من شوية ده. فطبعا ده
بالنسبه للناس او المدرسين، بالنسبه انت لنفسك بقى، فانت المشجع الوحيد او الحافز الوحيد لنفسك انت بقى بافكارك وكلامك لنفسك. انت لازم تدي لنفسك كل شويه دافع، لا انت تقدر تكمل، انت تقدر تذاكر وتقدر تحل وتقدر كل ده. وما تسمعوش الكلام الناس اللي بتقول لا انتوا مش هتقدروا، انتوا مش هتلحقوا تخلصوا المنهج، مش هتلحقوا تراجعوا. كل ده بجد كلام، وكل ده بجد يعني حاجات ملهاش اي لازمه خالص. انتوا كلامكم لنفسكم، يعني الحافز لنفسكم انتوا. وبعدوا بجد عن الناس اللي بتحبطكم وتديكوا احباط، ده ابعدوا عنهم اطلاقا بجد في الفتره بتاعت الثانويه العامه دي بالذات بجد. بعد كده برجعوا اكلمكم معاهم تاني عادي براحتكم. تقريبا دي هتكون اخر نصيحه في الفيديو. بجد عايزاكم ان انتوا بجد تكونوا الدافع الوحيد ليكوا، ان انتوا تكونوا الحافز لنفسكم. وبجد ان انتوا يكون عندكم ثقه في ربنا كبيره قوي، ان ربنا مش هيضيع تعب حد اطلاقا مهما كان بجد، مهما كانت الامتحانات، مهما كانت ايه، بجد ربنا مش هيضيع تعب حد. وبجد حاليا ولا تفكروا في امتحانات، ولا تفكروا في نتيجه، ولا تفكروا في مجموع، ولا اي حاجه. ده لان كل الافكار دي بجد هتوقفكم، هتخليكم خايفين، مش هتخليكم عارفين تذاكروا، مش يعني هتخليكم ان انتوا حاسين يعني بخوف واحباط من كل مكان. لكن ده طبعا غلط. النفسيه الحاجه الوحيده اللي هتخليكم ان انتوا تكملوا وتتحفزوا اكتر. النفسيه في الثانويه العامه دي بالذات اهم حاجه. انتوا لو نفسيتكم بجد كانت مش حلوه هتتعبوا ومش هتعرفوا تذاكروا. فبجد نصيحتي ليكم خلي بالكم من نفسيتكم في الفتره دي. واخر حاجه عايزه اقولها لكم في الفيديو، ان بجد الثانويه العامه مش نهايه المطاف. الثانويه العامه دي بدايه لحياتكم الجايه. بجد هي يعني كانها ولا اي حاجه في حياتكم خالص، هي سنه زي اي سنه عادي جدا. والله فعلا انا حسيت بده بعد ما خلصتها. اذا قلت يعني انا ليه كنت خايفه مثلا، ليه كنت قلقانه، بجد هي سنه زي اي سنه بجد. ويمكن تقريبا السنه الوحيده اللي تحسوا انها طويله، تحسوا انتوا براحتكم بقى فيها تعملوا اللي انتوا عايزينه. فبجد هي مش نهايه المطاف ولا نهايه الدنيا، بل بجد حياتكم لسه هتبتدي من بعد الثانويه العامه. ولا بجد تحطوا في بالكم دلوقتي مجموعه ولا كليه. اكيد طبعا كل واحد ليه اهدافه، ولكن انتوا بس ما تفكروش دلوقتي في كليه ولا في مجموع. وبجد ربنا مش هيضيع تعبكم، وان شاء الله كلكم تفرحوا وتكون نهايه سعيده عليكم ان شاء الله. وكده يكون الفيديو خلص، اتمنى انتوا تكونوا استفدتوا، واشوفكم في الفيديو الجاي. باي.